Audio Jungle. السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد لا فيديو على نهضروا على بي اف او، وغادي نهضروا بالضبط على كيفاش غندير واحد طابلو دو ماتيير ولا سومير. نورمالمون السومير والطابلو دو ماتيير ماشي نفس الحاجه، يعني كاين اختلاف في النيفو. ابري نشوفوا ان شاء الله شنو هو الفرق ما بين سومير وطابلو دو ماتيير، يعني كيفاش نصاوب واحد الفارز ديال بي اف او ديالي اوتوماتيك. حيت في الوورد عندك لا بوسيبيليتي انك تصاوب طابلو دو ماتيير اوتوماتيك، والاكثريه ديال لي زيتيديون كيصاوبوه مانيويل. فاش كتصاوبو مانيويل كيكون عندك جوج ديال لي ريسك انك تغلط مثلا في الباج ديال، مثلا تقول كاين مثلا نقولوا 1.2 مثلا اولا كبيره ولا شي حاجه بحال هكا، كاينه في الصفحه 40 ولكن في الصفحه ما كاينش في الصفحه 40 حيت درتيها مانيويلمون. كاين لو ريسك ان داكشي ما يكونش كويرونس مقاد مزيان، كاين يعني ما غاديش يبان هو هذاك كما بغيتيه. بالعكس ديال السومير اللي هو اوتوماتيك يعطيك داكشي بريسيز ومقاد، وفا درتي شي موديفيكاسيون سميتو في البي اف او ديالك، كتمشي كدير ليه غير ميزاجور كيرجع ديك داكشي مقاد كما بغيتي. يعني قبل باش انك دير هاد الطابلو دو ماتيير اللي هو اوتوماتيك، كتجي لا ريفيرونس، كتجي طابلو دو ماتيير، كتكليكي هنا الا بغيتي طابلو دو ماتيير اللي هو اللي نقولوا سومير اللي هو ماشي ديتايي، اللي كيكون فيه 3 نيفو. هنايا كتكليكي عليه كيعطي لك ديريكت، ولا كتجي هنايا كدير نتايا انسيري اون طابلو دو ماتيير، وكتزيد هنا في لي نيفو، كتزيد مثلا نيفو 5 ولا نيفو 7 كما بغيتي نتايا، وكدير اوكي وكتكريي. ولكن قبل من هادشي كاين واحد الحاجه اللي خاصك ديرها، هو تعطي ليه لي نيفو. كل حاجه كتعطي لها النيفو ديالها. مثلا اول حاجه كنبداو بها هي لو ريميرسمون. بالنسبه للغوميرسمون، بالنسبه للغوميرسمون لانتروداكسيون ولي غون بارتي او بيان لي غون شابيتر، على حسب كيفاش غتخدم نعطوهم النيفو واحد. يعني غنجي هنا الغوميرسمون، سيليكسيوني الغوميرسمون، غنجي نعطيها نيفو 1. ولكن هو كيعطيك واحد الفورما، تقدر ماشي تكون الفورما اللي بغيتي نتايا. شنو كتجي كدير هنا، كتمشي للتيتر الاول ولا النيفو الاول، كتكليكي كليك دغوا، كتجي هنا موديفي، وهنا كتقاد لو طاي. مثلا بالنسبه للستيل، ديروا ستيل دائما في لي بي اف او ديالكم خدموا ب 8 رومان، هو البروفيسيونيل 8 رومان في كلشي من الاول حتى الاخر. بالنسبه للتيتر اللي هما الكبار، لي تيتر الكبار بحال انتروداكسيون، بحال لي غون بارتي، لي غون شابيتر، كتخلي فيهم لاطاي ديال 16 ودير ليه كرا. ومثلا الكولور هنا من الانتروداكسيون نقدروا ندير لها احمر، ولا المهم كما بغيتو نتاما، ودير ليه سونطري، دير ليه الكتابه تكون سونطري في الوسط، ودير اوكي. يعني هذا النيفو الاول غوميرسمون. ابري نمشيو لانتروداكسيون. انتروداكسيون حتى هي كنجيو كنديرو كنكليكيو انتروداكسيون، كنكليكي على النيفو الاول. دابا ملي النيفو الاول كتبروغراميو كتعطيه واحد ستيل كيبقى فيه اوتوماتيك، كتجي هنا دير النيفو الاول انت مقاد. يعني هاد الكونترول اللي كاين في هادشي راه على علاقه هادشي، زعما باش نخدمو اهم حاجه هي نقادو هاد الطابلو دو ماتيير. ديك لاباج الخاويه غادي نديرو فيها من بعد السومير. هنا بالنسبه للشابيتر الاول، يعني انت في البي اف ضروري تكتب شابيتر كامله. هنا تكتب شابيتر كامله، اجي غديرها حتى هي في النيفو الاول. بالنسبه لي سيكسيون نديرهم في النيفو الثاني، يعني اجي دير تكليكي على هاد السيكسيون كامله، وغتجي تختار النيفو الثاني. كما قلنا هاد النيفو الثاني اول مره وصلنا، يعني تمشي دير كليك دغوا في النيفو الثاني ودير موديفي وتعطيه ستيل اللي بغيتي. حتى هو داخل في لي تيتر اللي هما كبار نديرو له 16، وديما كنديرو 8 رومان، وفي الكولور نعطيو شي كولور كيما بغيتو نتوما. دابا ساينا مع السيكسيون، لي سيكسيون كاملين، يعني الا كانت باقي عندي شي حاجه فيها سيكسيون غتكون في النيفو الثاني. يعني نمشي نقلب لتحت، داكشي اللي عندي فيه كامل سيكسيون حتى هادي عندي سيكسيون الثانيه نديرو فيها النيفو الثاني. صامرش. نجيو دابا نكملو هادشي اللي بقى بالنسبه لاولا كبيره واحد. بالنسبه لاولا كبيره ولا هنا واحد على حسب. دابا بالنسبه للنيميروطاسيون ديال السوجي ديالك على حسب، كاين عند بزاف ديال لي تيب. نورمالمون الا جينا هنايا وشنا لي تيب اللي كاينين اللي فيهم بهذا الشكل، كاين اللي فيهم لي ليتر مع الالفابي، كاين
بحال هاد الشكل. يعني كاين بزاف ديال الاشكال. والمزيان انا باش اللي كيجيني اللي هو مزيان هو بحال هذاك، يكون عندك واحد جوج مثلا، واحد جوج، هكا كيكون مزيان. يعني بالنسبه لواحد انا عطيوها النيفو الثاني، اي فيها اي حاجه فيها شيفر واحد رقم واحد انا عطيوها النيفو نورمالمون النيفو الثالث. انا نعطيوها النيفو الثالث. يعني غنجي هنايا نسيليكسيوني اولا، وغنجي تيتر الثالث غنكليكي عليه. ودائما كما قلت لكم خاصني نقادو، خاصني نقاد ستيل. ندير موديفي، نديرو ليه في الطاي، نديرو ليه 14 هذا لي تيتر اللي هما موين. نديرو تايم نيو رومان، نديرو غرا، ونديرو مثلا خضر. المهم لي كولور على حسب نتوما اللي بغيتو ديروا الكولور اللي بان لكم. وبالنسبه للموطاسيون ديال هذا ضروري نجي نقادها هنايا. يعني حنا ناخذ هذا الشكل كما قلت لكم. بالنسبه للنيفو مثلا عطانا ديريكت واحد، ولكن تقدر تجي تبدل النيفو نتاعنا. موديفي لو نيفو دو ستيل دو ليست. هنا تقدر ديرها مثلا الا كان عندك هذا واحد كتجي كدير له راه نورمالمون هذا راه واحد، ولكن هذا عندنا نورمالمون راه واحد. يعني نجي هنايا وغادي نعطيه واحد. مزيان. هذا النيفو الثالث، يعني هذا هما النيفو الاول، هذا النيفو الثاني، وهذا هو النيفو الثالث. يعني ملي غيكون عندي واحد غيكون هو النيفو الرابع. يعني نجي بالنسبه للنيفو الرابع سيليكسيوني هذا، ندير مثلا كونترول، سيليكسيوني معاه الاخر، ونجي نعطيهم نيفو 4. وبالنسبه للنيفو 4 حتى هو ندير ليه موديفي، ونجي هنايا ندير ليه مثلا 14، نجي ندير ليه في ستيل تايم نيو رومان، ونحيد ليه ايطالي، نخلي ليه يكون غير كرا. وفي الكولور مثلا نعطيوه احمر ولا المهم نتوما ديروا داكشي ديالكم تناسق مقاد. ابري نجيو نعطيوه هذا اللي كنخدمو به. ابري بالنسبه لهاد لا ليني غيكون فيها نورمالمون النيفو الثاني. يعني غنجي نيفو موديفي لو نيفو دو ليست، وندير فيها واحد على هاد الشكل. نفس الحاجه هنايا. نكليكي على هذا، نجي موديفي، ندير هذاك هو هذا واحد، وهذا واحد، وهذا واحد جوج. هذا النيفو نورمالمون الرابع. يعني دابا قدينا النيفو الرابع، وصلنا دابا النيفو الخامس اللي هو واحد جوج. بالنسبه لهادو غنكليكي عليهم نتوما، نسيليكسيونيهم، ندير كونترول ونسيليكسيوني هادي، ونديرو لهم نيفو 5. نفس الحاجه كنموديفي دائما ستيل باش يكون ستيل مقاد. دائما في ستيل نديرو تايم نيو رومان، في لاطاي ديال لي تيتر اللي هما موين نديرو 14، ونديرو غرا، ونديرو شي كولور بالنسبه للنيفو اللي هو الثالث. بهذا النيفو الثالث. المهم بالنسبه لي كولور نتوما لو شوا ديالكم ديروا لي كولور. ابري دائما خاصني ندير نيميروطاسيون. نجي هنايا ندير هذاك اللي خدام به ديما، وهذا كاين نورمالمون في النيفو 3. يعني هذا النيفو 2 وهذا النيفو 3. يعني ندير موديفي لو نيفو دو ليست، وندير النيفو 3. ولكن هذا نورمالمون غيكون واحد، ماغاديش يكون واحد غيكون واحد جوج واحد. باش نحل هذا المشكل غنجي هنايا ندير موديفي والنيفو دو ستيل دو ليست. غنجي هنايا نختار نيفو، نختار على نيفو 2، والنيفو 2 خاصو يكون يبدا في 2. نرجع ديما للنيفو 1 خاصو يبدا في 1 على هذا الشكل باش يعطيني واحد جوج واحد. وندير اوكي. انا تعطيني واحد جوج واحد جوج. يعني داكشي مقاد سي بون. نفس البلان نفس السيستيم غادي نديرو حتى نسالي كلشي حتى الكونكليزيون كلشي بي اف او ديالك. ملي تسالي هاد القضيه غتجي لاباج اللي غدير فيها السومير، وغتجي الريفيرونس، وغتجي لطابلو ماتيير، وغتكليكي على طابلو ماتيير اوتوماتيك الاول. هكا كيعطيك السومير كامل. كتجي كتموديفي غير هنا كدير فيه السومير. هنا يعني عندك غوميرسومون لانتروديكسيون شابيتر الاول، سيكسيون الاول اولا كبيره، من بعد كتمشي للسيكسيون الثاني. حيت هنا نورمالمون ديفينا في 3 نيفو، عطيناه 3 نيفو.
الا بغينا نعطيو بزاف ديال لي نيفو شنو كنديرو؟ يعني يعطينا ديك واحد، يعطيك واحد واحد جوج، ويعطيك واحد واحد واحد، يعني هادوك اللي درنا. شنو كندير؟ كنجي للطابلو دو ماتيير، يعني هذا هو اللي كيتسمى نورمالمون طابلو دو ماتيير. السومير كيكون فيه غير 3 نيفو اللي كنهضر عليها. السومير كيكون فيه تقريبا غير ان باج، وكيكون فيه العناوين الكبار، يعني لي 3 نيفو، لي 3 نيفو الاولين، ما كيكونش فيه الرابع والخامس والسادس. كنجي لهنايا انسيري اون طابلو دي ماتيير، نزيد في لي نيفو. كاين عندنا واقيلا حتى النيفو الخامس ولا السادس. نديرو مثلا حنا 6 ديال افيشي لي نيفو 6، يعني لي نيفو حتى النيفو 6، وغادي ندير اوكي. هنا كيعطيك الديتاي. هذا هو اللي كيتسمى طابلو دو ماتيير. الطابلو دو ماتيير كيكون فيه داكشي مديتاي، كيكون فيه ديتاي. كيكون عندك اولا كبيره، واحد واحد، واحد جوج، وملاتين في واحد جوج كاينه فيها واحد جوج واحد، واحد جوج جوج، وانت غادي، وانت غادي كيكون عندك الديتاي كامل. يعني بالنسبه للي كيكون عندك في النيفو الاول راه كيكونوا داخلين، كيكونوا في اليسار. النيفو الثاني كيكون داخل شي شويه، الثالث كيكون عاود كيدخل شي شويه، الرابع والخامس وانت غادي، وداكشي كيكون مقاد. وهنا بالنسبه سميتو لي باج ديال لي باج اللي فيهم الكونتوني كيكونوا داكشي عندك مقاد. هادشي اللي كاين بالنسبه للطابلو دو ماتيير. نشوفوا شي حوايج اللي هما تاهما اسونسيال بالنسبه لا طاي الكتابه. يعني هادشي نحاول دائما الا تحرك ليك تكدو. نرد الاول ديال الباج. مثلا بالنسبه لي غران تيتر كيكونوا بسايز، كيكونوا مكتوبين بسايز. وكما قلت لكم كلشي الميموار خاصو يكون مكتوب بواحد الخط اللي هو تايم نيو رومان. تايم نيو رومان هو واحد ستيل اللي هو بروفيسيونيل، حتى في الدومين ديال الخدمه هو اللي كيتستعمل بزاف. الحاجه الثانيه بالنسبه لي تيتر الكبار كيكونوا سايز، ويقدروا يكونوا سونطري، يعني عندك لو شوا سوا كيكونوا اليني غوش ولا كيكون سونطري. بالنسبه للتيتر الاخرين كيكونوا سايز واللي هما ميديا تقدر دير فيهم 14. بالنسبه للكتابه خاصها تكون ديما تكون بالكحل، وتكون لاطاي ديال 12. والتايم نيو رومان ما يكونش فيها لا ما يكونش فيها قرا لا والو. وبالنسبه للعناوين خاصهم يكونوا قرا. بالنسبه للعناوين خاصهم يكونوا قرا. هذا خاصهم ما يكونش قرا ويكون مكتوب 12، يكون مكتوب 12. ويكون تايم نيو رومان، ويكون جوستيفي. يكون جوستيفي شنو هو الفرق ملي كيكون جوستيفي؟ هو كيكون عندك لو تكست مقاد. دابا باش ملي درنا جوستيفي باش كتلاحظ هو باش السطور كاملين مقادين كيزيد في لي زيسباس كيكبرهم. الا حيدنا لي جوستيفي شنو كيكون؟ لي سباس كيكونوا نورمال، ولكن ديما كيكون عندك واحد الخويه. يعني ملي كدير جوستيفي ديما لو تكست ديالك كيكون عندك مقاد، لو تكست ديما مقاد. نجيو نفس الحاجه هنا، جميع لي باراغراف خاصهم يكونوا 12، ويكونوا تايم نيو رومان، ويكونوا جوستيفي، ويكونوا جوستيفي. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا لا فيديو. يعني الا كانت شي حاجه ما فهمتوهاش ولا بغيتو ندير واحد ليكزامبل اللي هو يكون فيه نص ساعه، ناخذ بي اف او كامل ونديروا له هاد التويشات كاملين من الاول حتى الاخر، ونقادو لي نوفو ونديروا طابل دو ماتيريال اللي هو كامل. مرحبا. ولكن انا درت لكم هاد سميتو الفيديو هادشي فيه قليل ليسونسيال تفهم ليدي، تفهم شنو خاصك دير. يعني اول حاجه باش يكون تصاوب واحد الطابل دو ماتيريال اللي هو اوتوماتيك وانت خدام، وانت دابا خدام كتسيزي، غتبقى تقدف لي النيفو ديالك. يعني اي حاجه كتبتها كنقدف لي نوفو طاك طاك طاك. وملي كنسالي كنلقى ديجا هاد لو نوفو ديالي مقادين واجدين. يعني اون فوا كنسالي البي اف او محتاج انا طابلو دو ماتيير، محتاج سومير، كنجيك لا ريفيرونس، كتجي لا ريفيرونس هنايا طابلو دو ماتيير كتخرج اوتوماتيك، ما كدوز فيه حتى دقيقه. يعني انت ربحتي الوقت في طابلو دو ماتيير. سينو الا بغيتي تصاوبو مانيويل خاصك بعدا اون موا واحد 4 سوايع ديال الخدمه باش انك تيادو. كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو ديما مع اصحابكم باش كلشي يستافد. و بون كوراج الله يعاونكم.